احسن فريق في العالم هو الرجاء. توقعاتكم للمباراة؟ 2-1. انا قلت لك لا، 2-1، وعقل ولا هاد الهضرة مزيان. عارفين هو مرضنا في حياتنا، نتمنى من الله فاضل يدير معنا شي حاجة. احسن فرقه في العالم هي الرجاء، احسن من المدريد، احسن من كل شيء. موفق. توقعاتكم للمباراة؟ المتوقعات ديالنا ان شاء الله الفوز بواحد 2-0 على الفتح ان شاء الله، باش نتصدروا ان شاء الله البطولة ان شاء الله باذن الله. وديما خضراء، ديما رجاء. هذا الولد حتى هو. ديما رجاء. تبارك الله، شكرا. oui، السلام عليكم. توقعاتكم؟ ان شاء الله الفوز، وان شاء الله كنتمناو حظ موفق لفريق الرجاء الرياضي، وان شاء الله الفوز اليوم 1-0 ان شاء الله. ان شاء الله. وكنتمناو من المكتب يزير معنا راسو شوية. تبارك الله، merci beaucoup. التوقف كان بزاف، فهمتيني، والرجاء préparات مزيان، اليوم ان شاء الله يكون فوز، الله يسخر الامور. النتيجة غتكون شي 3-1، ولكن الرجاء ما عندهاش من غير الفوز. بعد ما حيدوا دوك المباريات ديال المباريات اللي مأجله، واحد جوج دورات ولا ثلاثة ان شاء الله غادي نشوفوا الصدارة. رباح اخويا، ربح ان شاء الله. توقعاتكم السلام للمباراة؟ عليكم. التوقع ديالنا ان شاء الله الرجاء 2-0، وتنشوفوا عدد هائل من الجماهير، وان شاء الله تشوفوا شي حاجة الخيال العلمي ان شاء الله اليوم.